السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مطبخ شيف رفيق. اليوم عندنا كما راكم تشوفوا طاولة كامل من المشرق العربي. هاي ليك كما راكم تشوفوا اليوم بريبارينا طابلة سورية كامل. عندنا طحينة، هادية درنا صوص تاع طحينة، كفتة، كبة، وعندنا لبنة، وعندنا صوص تومية هذه اللي يخدموها في المحلات، خبز شاورما، شربات تاعنا هادي، وهادو زيتونات، والحميس باينة. هذا الحميس اللي درتو معكم. البنة والروايح واش نحكي لكم. الوصفة باينة، راني نحطها لكم بالك غدوة ولا غير غدوة ان شاء الله، راني نبوستيها لكم.